قدم في ريادة الأعمال وخاصة في المبادرة. وكذلك باش نسمعوا ان تيموانياج نتاع ان سكسس ستوري. راجعين بعد شوية. هذه هي فيزا امبلوا. نحكيو اليوم على الأسبوع العالمي للمبادرة. مرحبا بكم الناس الكل. كارول سميحة عطتكم ميساج برشا قتلك ما تخاف. مرحبا بكم الناس الكل. فيزا امبلوا في الدقائق الاخرانيين. دونك نكملوا مع لو تخوازيام بلاتو. بعد ما حكينا على التكوين حكينا على البعث المؤسسات الثقافه زادوا لو بروفيل نتاع الانتربرونور. يظهر لي اليوم باش نحكيو على لي زوبورتونيتي. ساعات باعث المشروع ما يلقاش ممكن كيفاش يبعث المشروع نتاعو. ما ولينا نلقاو دي انيشيتيف نشاطات مهمه برشا اللي تخلي المشروع وتسهل خاصه الطريق على باعث المشروع باش يعمل المشروع نتاعو وخاصه زاد يحقق الحلم نتاعو. هذا الكل من خلال جملة من المشاريع. واليوم حابين يكون ان موديل باعتبار ان بارتنير معنا في فيزا امبلوا ديما حاضر معنا. دونك سوق التنمية 2 وباش نحكيو على 1 و2 وشنو اللي عطاه خاصة لريادة الأعمال ولروح المبادرة مع مدام سونيا بربرية. مرحبا بيك. مرحبا فارس. مرحبا عايشك. دونك بيان سور انت زاده بنت الدار موجودة وحاضرة. لطفي دراجي دونك كيما تعودنا ديما يكون حاضر معنا. دونك زاده لطفي من بين لي سكسس ستوري. سي ان جون انتربرونور il a كيما نقولوا نحن كري لو بروجي نتاعو. واليوم باش يحكي على التيموانياج وزاد سي اون اوكازيون باش يعطينا لي كلي. وي باش يعطينا المفاتح نتاع النجاح نتاع اي باعث مشروع. دونك وريقه وستيلو على خاطر لطفي باش يعطيكم برشا حاجات مهمه. لكن نمشي فيسا مع مدام سونيا. مدام سونيا اليوم مشروع سوق التنميه مشروع ولا قايم الذات. بدا بمشروع نموذجي واليوم تواصلت الفتره الثانيه. خلينا نقولوا الفكره كيف جات. تو دابور حبيت نحيي باعثي المشاريع الكل في تونس بهالمناسبه هذه نتاع لا سيمين مونديال دو لونتربرونيا. برافو بور لا بروغراماسيون فيلس توت ليكيب شخص فام فيزا امبلوا على خاطر سي معناتها سي رار دو تروفي اون بروغراماسيون سبيسيال dédiée pour cette semaine là. Donc voilà, félicitations pour toute l'équipe qui est derrière ce travail là. Merci. Alors سوق التنميه دونك كيما مستمعينا واللي ما يعرفش نعاود نذكروا. دونك الفكره جات جوست بعد الثورة. في أول لانسمان صار في جويلية 2012. هي سوق تنمية أكبر تجمع تنموي في تونس حتى التو من المجتمع المدني من المؤسسات الدولية من القطاع الخاص القطاع الخاص والعام والمؤسسات الدولية. دونك فوالا كنا مع بعضنا اليد في اليد باش نجموا نعطيو أكثر امباكت للمشكلة نتاع البطالة. نحاولوا نقلصوا وخذينا معناتها العكس اللي خذيناه هو تشجيع بعث المشاريع في تونس. خاطر نعرفوا سيكتور بوبليك ساعات يبدا ساتوري ما ينجمش الى ابسورب تو لو تو شوماج اللي موجود في تونس. دونك ممكن هذاك عليه سلوغان فرصه لتحقيق افكارك. اي دونك هذاك علاش معناتها اون افي دي زيتود لقينا اللي السيكتور هذا ينجموا نعاونوه. كيفاش؟ فما برشا دي زوبستاكل. ساعات واحد يكون راقد يقوم يقول بون عندي فكره نتاع مشروع علاش لا ما نطبقهاش على ارض الواقع. يجي يلقى روحه فاس بليزيور بروبليم منهم لاكسي وفينانسمون منهم الكولتور ان جينيرال الاداره الاجراءات الفكره حتى ثقه في روحه. يقول لك انا تو باش نجم نولي ان شيف دونتربريز ولا باش نجم نعمل مشروع وكل شيء. ديما في مخنا بعيده الحكايه. اخرين سي فري فما شكون يلا ريوسي مي كي باش تولي اللي انا نقول نخاف. علاش الخوف هذا؟ خاطر اللي من الصغرى في تونس ما نربيوش الصغير ولا لا نسيون تاع مسمار في حيط يقرا ومن بعد بون خلينا نشد انا بي دي جي ولا حاجه في مؤسسه دوليه في مؤسسه بوبليك عام والا في ما نجمش نعمل انا الحاجه هذه. دونك فوالا لي فريمون للصغرى نتاعنا احنا ملي صغير ما تلقاش ديما لطف على ولدي طاح شدوا فيس على يطيح ميسالي يطيح في الدروج. حتى الايكو سيستيم الكل ما كانش موجود. الكلام هذا الكل الثقافه هذه كل كانت غايبه معناتها ابار كيلكوزان اي كيلكوزون اللي يعيشوا في محيط معين اللي هو تربى في عائله ابوه كذا ولا امه ولا سورتو لونتربريز فاميليال من جينيراسيون معناتها تري واللي هي زاد عندها انفلونس كبيره برشا على الثقافه اللي تحكي عليها. هاي العوام اللي فاتوا عسلامه ساعه الناس الكل استنسوا بيك استنسوا بصوتك. هو قبل حتى لي زورغانيزم
كان عندهم البلوكاج هذا. علاش؟ خاطر قبل كانت يا اما الدوله تشجع يا اما انا قاعدين الناس الكل. دونك تويكا الاربع سنين اللي فاتوا ولا 3 سنين اللي فاتوا صارت اون افيرفيسونس في عند الشركات، من عند لي او ان جي، من عند لي انستيتيوشن ولا المنظمات الوطنيه نتاعنا نتاع تونس، معناها المجتمع المدني كيما حاولت تتغير الاستراتيجيه نتاعهم. هما بيدهم ايزون بري لينيسياتيف. Tout à fait. غير نقص على سونيا mais tout à fait. C'est justement pour c'est bien d'être dans le débat. Tout à fait. معناتها rebondir sur cette info. L'idée donc وراء سوق التنمية هي أكثر سينرجي ما بين les efforts الكل اللي موجودين. تلقى المجتمع المدني يخدم وحده لكن ما عندوش assez de moyens باش ينجم يعمل حاجة jusqu'au bout. تلقى une autre initiative ولا مؤسسة عندها فكرة باش تنجم تعاون في le renforcement de capacité. واحد آخر يعطي financement. Donc l'idée derrière سوق التنمية c'est d'avoir tout ce beau monde déjà ورانا معناتها تبارك الله 20 partenaires كل واحد يعمل rapporte quelque chose de partenariat pour offrir une chaîne de valeur كما قالت قبيله مدام لميا. une chaîne de valeur كاملة اللي هي d'ailleurs لميا c'est un partenaire. كان لميا هما يظل انا علاش اخترت سونيا بربريه واخترت سوق التنمية على خاطر تجمع سونيا اللي في السكرتاريات نتاع سوق التنمية. c'est une initiative lancée par la BAD. Mais هي تلم برشا شركات. Je me souviens la première réunion on était يظل 25 sociétés ولا قداش، معناها c'est quelque chose d'extraordinaire. Justement بالنسبة للسوسيتي اللي معناتها أول ما كانت الانيشيتيف وانتم مشيتوا وحكيتوا مع tous les partenaires et tous les acteurs، شنو هو لو روتور اللي كان؟ شنو فماشي اسكو لقيتوا دي بروبليم مثلا مع عبد فما عباد كي نون با كرو لو بوبليك من أول مرة مشي معاكم؟ خلينا نشوفوا الانيشيتيف بريفي هذيا من الأول dès le début elle a été encouragée. Les partenaires qui m'attarfent, c'est pas un peu le niveau d'intervention de la Banque africaine. Donc, عندها أكثر معناتها des domaines d'intervention. Donc, حبت نتعاونوا مع بعضنا الكل pour mobiliser. Donc, c'est le rôle quelque chose, c'est un peu catalyseur et on a pu initier l'initiative. Et voilà, on a pris l'initiative de rassembler tout le monde, tous ces acteurs-là dans de l'écosystème. Chacun apporte quelque chose. On a décidé d'apporter un soutien intégré. Donc, معناتها vraiment كامل وشامل البرنامج اللي نقدموه فيه من الفكرة حتى للتطبيق معناتها قد يقعد المتابع. on a pris l'entrepreneur par la main بشكل المشاكل اللي عنده الكل بشوية نعاونوه jusqu'à ce qu'à un moment يقف على ساقيه وحده et on vise la pérennisation à travers d'autres, notamment l'accès au marché, c'est très important. L'autre fils ça et on est en train de le gérer توا في les bénéficiaires نتاع la première édition. بالنسبة للمونتورا اللي ديما عادة ناقص شوية ولا حتى غايب وكل انتم نحسوه من بين لي بروجي اللي موجودين واللي هو يسو ديمارك شوي، شنو الحاجات اللي تحسهم، شنو الانتيغي ولا الامباكت نتاع المونتورينغ كي يصير البيع في المشروع عادة؟ هو chaque maillon de cette chaîne de valeur est très important. كما قلت ساعات تبدا عندك الفكره لكن ما تلقاش كيفاش تباع خاطر ما عندكش assez de financement. ساعات تلقى الفينانسمون وكل لكن انت ماكش encore prêt باش تنجم تطبق المشروع نتاعك انت. زاده l'accompagnement il est plus que important. خاطر ساعات تلقى tu te débrouilles pour avoir le financement باش تمشي للبنوك يعطيوك le levée de fonds etc. لكن من بعد au bout de 6 mois malheureusement on trouve des sociétés qui se ferment. ولا au bout de quelques ما يعرفوش les taux de mortalité نتاع les sociétés و البروسيسوس d'incubation ساعات يكون absent ولا ناقص. اليوم بعث المشروع وفيما أنه نحن الأسبوع العالمي للمبادرة عملت فوسكا تبارك الله عليك على بعث المشاريع. هذا مهم الموديل. شنو المفتاح قداش من المفتاح يلزم يكون عنده؟ أنا je vais parler هما المفاتح نجم يكونوا برشا. c'était حاجة ولا زوز راهو tout le monde pourrait y arriver. اليوم أنا s'il y a des valeurs surtout اللي الواحد لازم يبدا بهم. أول حاجة واحد كما قالت il faut qu'on arrête vraiment يلزمنا نوقفوا ونقولوا العقلية متاع ما نجمش وما نقدرش وإذا كان نتعب في ساعة وصعبت عليه. il faut qu'on croit en nous-mêmes. ويلزمنا توا ما عادش عندنا شوى، يلزمنا توا نقولوا رانا قادرين حتى باش نخدموا لبرا وباش نكتسحوا الاسواق العالميه ونخدموا دونك يلزمنا على فوا نكرو نو ونخموا بالكبير حتى ولو بادين صغار. الحاجه الثانيه يلزمنا واللي هي لا بلوز امبورطونت من بعد خممتي روحك سي لا بريز دو لينيشيتيف. ابدا باي حاجه، اعمل بزنس بلان، ابدا بيع حتى كعبه مطر، ابدا اعمل اي حاجه مي كومونس
الفكره اللي انت تحب تعملها ابدا فيها باي طريقه. والحاجه الثالثه اللي هي لا بلوز امبورطونت اون فوا بديت il faut persévérer. خاطر ما يراهو مش خاطر بديت معناها ماشينا سوق بالوقت باش تهبطك في الفلوس. il faut persévérer, travailler, évaluer, remise en question et travailler encore. نزيدنا اوزي. لا il faut une fois vous avez osé, vous avez cru en vous-même etc. وقتها اش تقعد انت في الوقت كل يوم الخدمه نتاع كل يوم شنو نخدم جيفالو اون فوا ايفالوي نشوف روحي وين غلطت كذا ما عملتش غلطه واحد ونعاود نكمل نصلح شويه ونقدم. اي سي ان ترافاي او كوتيديان كل يوم عباره واحد يحب يحفر كل يوم ياخذ le travail d'un emploi d'un entrepreneur théoriquement il témoigne à Corée jamais انت بيدك تعرفني. دونك تيوريكمون انت عندك الحق تجي وقت تحب وتروح وقت تحب. ابخي تودي في الشركه نتاعك مي tu es le premier à arriver et le dernier à rentrer. Tu travailles samedi, dimanche, ليل صباح نهار عشيه et c'est on continue. هو شنو معناها العبد يلزمو معناها يخدم وينسى ما يتلفتش وراه يخدم وبودا يستنى لو روتور من بعد يجي وبودا سيغتان مومون من غير لا تستناه تو تهز راسك تقول والله هاني بنيت جبل. فهمت معناتها كانك يلزمك واحد زاد يخرج كيما قلنا احنا ديما سورتي معناتها دو فوتر كونفور. حتى معناها حتى كيما معناها احنا لي زينيسياتيف اللي موجودين احنا ديما كي نحكيو لهنا انت تقول ما فماش اكومبانيومون فماش كذا ما فماش ما قلناش فماش فما مانك ولا فما ابسونس ساعات ولا ساعات فما مانك دو كورديناسيون. سي سيغتان مي ديما حتى هذه ديما نقولوها فو با زاده مازلناش باش نعاونوا ياسر العباد خاطر نهار اللي تسيب يولي زاده ما يلقاش روحه هكا ولا هكا. حتى عباره ولدك باهي عاونته 20 سنه بعد 20 سنه باش تلقاه ما ينجمش يمشي. معناها زاده يلزم العباد هما بيدهم كيما فما دي انيشيتيف كي اون بري هي اسمها انيشيتيف كي اون بري لي انيشيتيف وهما حاولوا انهم يقدموا. Un deuxième point très important que je voudrais soulever, أنا هذوما حاجات اللي اليوم la semaine de l'entrepreneuriat ou l'entrepreneuriat في تونس فما des initiatives privées c'est vrai ينجموا يعاونوا كل شيء. عندي deux points بالحق il faudrait في بلادنا إن شاء الله اليوم المسؤولين على والقايمين بالبلاد يسمعوهم. Ils sont très importants pour les jeunes entrepreneurs. ناقصين برشا des infrastructures. معناها شركه حتى بور اسيوري باش يبدا تليفون يخدم عام 12 ما تنجمش ما با être rassuré. لا رياكتيفيتي دو لادمينستراسيون اذا كان تعمل واحد تعمل اون ريكومونداسيون ولا تعمل معناها تعمل مش ريكومونداسيون معناها تعمل ريكلاماسيون تضرب بالجمعه جمعتين باش يجاوبوك على خاطر انترنت مقصوصه. معناها ابسط حاجه. والحاجه الثانيه ليبرون لو مارشي سيبوه المارشي خلي العباد انت حتى تشوف الكوره انهم اقوى ايكيبات في الكوره لي زيكيب واللي عندهم اي جوار اقوى جوار عندك الحق تشريه. دونك خليونا احنا سيبونا في المارشي اعطيونا نحيونا الرخص نقصوا من الرخص نقصوا من البيروقراطيه نقصوا من الوراق خليونا نخدموا نتلهوا في الرسمي اللي هو الخدمه في حد ذاتها. وما يسالش تلقى واحد الى فرودي هذاك عاقبه مش العبد عاقب العباد الكل قبل ما يحاولوا يعملوا حتى شيء اللي الناس كل نيتها صافيه من واضح. هذا هو بالنسبه لي كلي دو لا ريوسيت بور لطفي دراجي. اليوم سونيا بريفمون اون شيفر سوق التنميه شنو الامباكت نتاعو قداش من مشروع معناتها نوعا ما انتم راضين عليهم ويسون ديجا سور لي راي par rapport à la première édition. Par rapport à la première, la deuxième. Donc la première édition, et on est en train d'accompagner 61 مشروع. C'est pas مش شوية. Mais justement, l'impact quand il y a un partenariat ou un 20 partenaires, il faut un impact un peu plus important que donc je veux d'ailleurs profiter de cette occasion pour saluer et libérer le potentiel اللي موجود في تونس notamment dans les régions. Donc عندنا 32% منهم نيسي بعثة مشاريع والبارح c'était la journée mondiale de la femme entrepreneur. donc نحب نحيي التوانسة الكل surtout اللي موجودين الفلاحة واللي يعملوا في الارتيزانات اللي موجودين في تونس اللي à leur niveau هما يعملوا quand même un impact économique et social dans leur dans les régions les communautés. Et donc voilà منهم زاد 50% des jeunes وحتى لتوا on a pu créer plus de 435 postes d'emploi وإن شاء الله أكثر d'ici bientôt. La semaine mondiale et là je veux dire que croyez en vous التوانسة اللي يسمعوا فينا et notamment les jeunes والشباب afin كما قال
l'autre libérer le potentiel par le marché, mais libérer aussi le potentiel humain, les mots de Fitounes, parce que c'est très important de donner des moyens à ces jeunes de contribuer au développement économique et social de leur région et de leur communauté. Merci beaucoup. Oui, match Bekri, انت مرة جاي ولد الدار معك voilà justement. Merci beaucoup يعطيكم الصحة. هذه هي كانت فيزا امبلوا. حكينا اليوم على لا سيمين مونديال دو لونتربرونيا، دونك كما قلنا تبدا من 17 حتى ل 23. ممكن تعرفنا على اهم لي زاكتور، خذينا زاد ان موديل مهم برشا كما قالت لكم مدام سونيا، كما قال لكم لطفي، كما قال لكم الناس الكل. اوزي وخليكم ديما انتم بوزيتيف وفو زونتربروني كيما انتم تحبوا، اما الفكره نتاعكم اللي تلوجوا وماذا بكم ديما تلوجوا. شكرا لك، ميرسي بوكو دالي، ميرسي pour toute l'équipe, merci à du partage, merci à nos invités. وبيان سور نسلم عليكم الناس الكل. بعد شويه يكون ملا نهار مع خلود مبروك والl'équipe الكل بيان سور في شمس اف ام. نرد بكم على رواحكم، بون ويكاند. نتقابلوا الجمعه الجايه في فيزا امبلوا فيزي تري لوان. واخر اغنيه تكون مع لي بي جيز. شنو هي زعما؟ دافيد جيتا، tout à fait. The world is mine. باي باي. شمس اف ام بودكاست.